يا صباح الفل. إيه الفرق ما بين القنبلة والقنبلة الذرية؟ الفرق مهول طبعًا، ده القنبلة العادية جنب القنبلة الذرية تعتبر بومب، وده بالضبط نفس الفرق ما بين العادات والعادات الذرية. فلو عاوز تعرف إزاي تكوّن عادات ذرية في حياتك، تابع الحلقة دي لآخر ثانية فيها. أنا نادي ودي حلقة جديدة من فكرة الصبح. قبل 2003 كان بيعاني الفريق الإنجليزي للدراجات الهوائية من ضعف في أدائهم خلال كل البطولات، ونتج عن ده إنهم بقوا الفريق الأضعف واللي مش بيحقق أي نتائج، لدرجة إن واحدة من الشركات الكبيرة في أوروبا واللي كانت متخصصة في تصنيع وبيع الدراجات الهوائية رفضت تدي الفريق ده المنتج بتاعهم علشان الناس ما تربطش ما بين المنتج بتاعهم والفشل. في الوقت ده عينت المنظمة المسؤولة عن الفريق واحد اسمه ديف برايلسفورد علشان يكون مسؤول عن الفريق وتحسين أدائه. الراجل ده بدأ شغله بطريقة غريبة جدا، وهو إنه يركز على حاجات صغيرة جدا تبان من بره كده إن هي ملهاش أي علاقة بالسباقات وبالتالي مستحيل تفرق في النتائج. يعني مثلا ركز في تغيير قماش ملايات السرير والمخدات اللي بيناموا عليهم في بيوتهم، وركز كمان على الكرسي بتاع الدراجات الهوائيه علشان يكون مريح اكتر، وغير الاسبراي اللي بيستخدموه علشان يساعد عضلاتهم في التعافي، وبدا يحسن في حاجات صغيره جدا من اول اللبس اللي بيلبسوه وغيرها من كل التفاصيل الصغيره. والمفاجاه هنا ان الفريق ده مع استمرار التغيرات البسيطه قدر في خلال 5 سنين بس يسيطر على 60% من الميداليات الذهبيه في اولمبياد بكين اللي اتلعبت في 2008، وبعدها ب4 سنين في اولمبياد لندن كسروا 9 ارقام اولمبيه، والاكتر من كده انهم فازوا بحوالي 178 مسابقه عالميه وحوالي 66 ميداليه اولمبيه خلال 10 سنين بس. تخيل كل ده كان بسبب تغيير ملايات السرير وشويه حاجات صغيره زيها. اعتمد برايلسفورد على فكره تراكم المكاسب الهامشيه، وبالمناسبه هي نفس فكره ذا كومباوند افكت اللي شرحناها في حلقه قبل كده، واللي ببساطه بتعتمد على عمل تحسينات صغيره لكنها مستمره، ولما تجمعهم مع مرور الوقت يعملوا نتائج كبيره جدا. علشان كده لما اهتم بملايات السرير والمخدات كان الهدف ان هم يناموا كويس جدا وبالتالي يكونوا مركزين اكتر. كمان الكرسي لما بيكون اريح بيقلل من احتماليه تعبهم. الاسبراي اللي بيستخدموه لما يساعد على تعافي العضلات اسرع هيأثر في النهايه على ادائهم، وهكذا كل تغيير بسيط لما اتجمع في النهايه نتج عنه نتيجه كبيره جدا. ودي اول نقطه اتكلم عنها جيمس كلير في كتابه العادات الذريه، وان كلمه ذره عباره عن حاجه او شيء شديد الضآلة ومع ذلك بينتج عنه قوة هائلة. والعادات هي سلوك أو ممارسة روتينية بنعملها بانتظام. فكده فكرة العادات الذرية بتدور حوالين العادات الصغيرة جدا واللي ليها قوة هائلة في حياتنا، وده طبعا بالإضافة لأهم نقطة وهي إزاي نكون عادات ذرية. وبيكمل جيمس هنا وبيأكد على نفس الفكرة، هو إن تغيير بنسبة 1% ممكن ما تاخدش بالك منه أساسا، لكن لو استمر التغيير ده لمدة سنة فالنتيجة هي إنك هتكون وصلت لتغيير نسبته حوالي 37 ضعف. يعني لو عملت تغيير إيجابي في إنك تحسن من صحتك بنسبة 1% في اليوم، التحسين ده هيكون وصل ل 37 ضعف. وعلى العكس تماما لو عملت تغيير سلبي بنسبة 1% زي انك تاكل كل يوم منتج واحد بس فيه مواد حافظة، فانت كده بتزود من الضرر على مدار سنة كاملة بنسبة 37 ضعف. ويمكن هي دي اخطر حاجة في العادات البسيطة، لانها مش بتتقاس في وقتها. يعني لو اكلت اكل مش صحي دلوقتي وقفت على الميزان مش هتلاقي ان وزنك زاد، بس تعالى مع الاستمرار عليه لمدة فترة طويلة شوف وزنك واعمل تحليلك هتلاقي نفسك بتعاني من ارتفاع في نسب الدهون الضارة في جسمك وغيرها من الأضرار اللي هتظهر مع الوقت. نفس القصة لو رحت الجيم النهاردة وابتديت تتدرب العضلات مش هتظهر على طول. فمشكلة الموضوع ده إننا مش بنحس بالنتائج في وقتها، سواء نتائج سلبية علشان نتجنب العادات الضارة أو إيجابية عشان نتحفز ونكمل في العادات المفيدة. فتأثير العادات الصغيرة نتائجه بتظهر بعد فترة، وعلشان كده في حياتك دلوقتي هي نتيجة لعاداتك الصغيرة القديمة. الكاتب هنا بعد ما وضح فكرة تأثير العادات الصغيرة دي خدنا لنقطة تانية مهمة وهي الأنظمة والأهداف. هسألك سؤال مهم جدا، ليه لما بنحط أهداف مش بنقدر نوصل لها؟ والكاتب هنا بيجاوب على السؤال ده بفكرة إن مفيش أنظمة، وبيقول إن الهدف هو النتيجة اللي أنت عاوز توصل لها، لكن الأنظمة هي العمليات اللي أنت بتعملها علشان توصلك في الآخر للنتيجة دي. وطبعا المقصود بالعمليات هنا هي الخطوات أو العادات اللي أنت بتعملها على طول. عشان أوضح لك النقطة دي هديلك مثال عليها. لو أنت مدير فني لفريق كرة قدم، ايه هيكون هدفك؟ الهدف اكيد هيكون البطولة. طيب هل هتقدر توصل للهدف ده من غير تدريب اللعيبة كل يوم ووضع الخطط؟ اكيد لا. فتدريب اللعيبة ووضع الخطط هي العمليات او الانظمة. علشان كده حلو ان يكون عندك هدف لانه هيعرفك الاتجاه اللي هتمشي فيه، لكن الاهم من الهدف ان يكون عندك نظام بيه تقدر توصل لهدفك. ويا بقى لو التركيز بقى على النظام مش الهدف، لان الهدف ممكن يكون مؤقت وبعد ما نوصل له نوقف النظام.
فنرجع تاني لنفس الدايرة. لو قلنا مثلا إن هدفك تخس 10 كيلو وعملت نظام يوصلك للهدف ده، وبعد فترة فعلا قدرت تخس 10 كيلو، انت كده وصلت لهدفك، رائع جدا. ايه اللي هيحصل بعد كده؟ هتوقف النظام، فهترجع تاني وتزيد ال10 كيلو، وهكذا طول ما تركيزك على الهدف مش على النظام. لكن لو ركزت ان النظام يكون موجود على طول بغض النظر عن النتيجة، في الحالة دي هتفضل محافظ على جسم صحي طول الوقت. كمان هنفترض سيناريو تاني، وهو انك حطيت نظام اكل وفضلت ماشي عليه، وفضلت كل شوية تبص على الميزان وشاغل نفسك بالنتائج، ومجرد ما هتلاقي النتائج اتأخرت هتيأس وتبطل النظام. لكن لو كان تركيزك على النظام بغض النظر عن النتائج، النظام هيفضل مستمر وبالتالي هتحصل على نتائج مستمرة. طب انت عارف لو عملت نظام لأكلك علشان جسمك يبقى كويس وصحتك تبقى في التمام، ونظام لشغلك علشان يفضل أدائك فيه متميز وناجح، وهكذا نظام لكل جانب من جوانب حياتك، ساعتها تبقى وصلت لأهم حاجة، وهي منظومة العادات الذرية. لأن الأنظمة دي لما هتفضل تكررها هتبقى بالتالي عادات، وعلشان هيكون ليها تأثير قوي في حياتك فهتبقى عادات ذرية. أنا عارف دلوقتي إيه السؤال اللي بيدور في دماغك، هو إنك مش بتعرف تكون عادة مفيدة أو تبطل عادة ضارة أصلا. وأنا عاوز أقول لك ما تقلقش، لأنه لو عرف السبب بطل العجب. وعاوز اقول لك ان اللي بيخليك ما تقدرش تكتسب عاده جديده او تتخلى عن عاده قديمه هو انك بتتعامل مع النتائج مش مع السبب اللي خلاك تعمل العاده دي اصلا. وعلشان تفهم الفكره اسهل، شايف الدايره دي؟ هنقول انها بتتكون من 3 طبقات. الطبقه اللي على السطح اسمها النتائج، والطبقه اللي في النص اسمها العمليات او الانظمه، والطبقه اللي جوه خالص في العمق دي اسمها الهويه. اللي بيحصل ان معظم الناس لما بيحبوا يغيروا سلوكهم بيبقوا عاوزين يغيروا النتائج، فيبتدوا يتعاملوا مع التغيير من بره لجوه. هم عاوزين يكونوا ناجحين في شغلهم، دي النتيجه، فيدخلوا بعد كده على مرحله العمليات ويحطوا نظام يجتهدوا فيه في الشغل، ولو نجحوا فعلا في ده هيبقوا دخلوا في مرحله الهويه وعندهم اعتقاد جواهم بانهم اشخاص ناجحين. الكلام ده جميل لكنه صعب يجيب نتائج، وفي الغالب بمجرد ما هتكون في مرحله العمليات وتحط نظام تمشي عليه، هتمشي عليه لمدة يومين بس، وبعدها هتتعب ومش هتكمل لسبب مهم جدا، وهو ان النظام اللي عاوز تمشي عليه مش متوافق مع رؤيتك ومعتقداتك عن نفسك، مش متوافق مع هويتك. طب يعني ايه الكلام ده؟ يعني ما تبقاش انت من جواك شايف نفسك فاشل وتبتدي تعود نفسك على عادات الناجحين، كده انت بتجهد نفسك ومش هتعرف تقاوم، والنظام او السلوك الجديد اللي انت بتحاول تكتسبه مش هيستمر لأكتر من يومين. وده اللي بيحاول يعمله معظم الناس، ان هما بيحاولوا يبنوا عادات مرتكزة على النتائج، لكن الصح انك تبني عادات مرتكزة على الهوية. فالحل هو انك تبدأ التغيير من جوه لبره، من الطبقة العميقة بتاعة الهوية لغاية ما توصل للسطح وهو النتائج. وعلى فكرة هو ده أصلا اللي حصل معاك لما اكتسبت العادات السيئة اللي موجودة في حياتك دلوقتي وانت بتعاني منها. كان عندك معتقدات ان الفلوس لما تيجي لازم ندور لها على حاجة ونصرفها فيها، فبدأت تصرف كل فلوسك ودلوقتي بتعاني لأنك إنسان مسرف. عندك معتقد إن المتعة في الخروج هي الأكل في الشارع، فكونتها عادة عندك، وهكذا شكلت هويتك، سواء إنك إنسان مسرف في الفلوس أو مسرف في أكل الشارع. معظم اللي بيدخنوا بدأوا تدخين في سن صغير، وكان السبب في ان هم يتعودوا على العادة دي هي اعتقادهم ان التدخين للرجالة، وبعد ما اكتسبوا عادة التدخين بقت جزء من الهوية بتاعتهم لدرجة انه بيتقال عنهم اشخاص مدخنين. وهكذا كل العادات اللي انت مش عاوزها في حياتك اتكونت بسبب معتقداتك. يبقى كده احنا فهمنا الفكرة، عشان نبني عادة جديدة او نتخلى عن عادة قديمة لازم نبتدي بالمعتقدات. وده ياخدنا لنقطة مهمة جدا، هي ازاي ابتدي بالمعتقدات اصلا. عشان تبتدي بالمعتقدات قدامك خطوتين. الخطوة الاولى هي انك تحدد الشخص اللي انت عاوز تكونه، وعلشان تعمل ده بوضوح اسأل نفسك سؤال: مين الشخص؟ ايه مواصفاته اللي يقدر يوصل للنتيجة اللي انا عاوزها؟ لو انا مثلا عاوز اوصل ان يكون عندي جسم مثالي، هسأل نفسي سؤال: الشخص اللي عنده جسم مثالي ده بيعمل ايه؟ ايه صفاته؟ الاجابه هتكون انه هيكون شخص رياضي وبياكل اكل صحي. وهنا بقى هبدا اركز على اني هكون شخص رياضي وشخص بياكل اكل صحي، وانسى خالص موضوع الجسم المثالي. فلما هيجي قدامي الفاست فود هقول لنفسي: هو الشخص الرياضي بياكل فاست فود؟ وهكذا. الفكره دي هتقوي عندنا الهويه لغايه ما يبقى جزء من الهويه بتاعتي ان شخص رياضي. على طول كنت بسأل نفسي ازاي الناس النباتيين وصلوا للمرحلة دي، لكن دلوقتي فهمت لأن الموضوع عندهم موضوع هوية. هو شايف نفسه شخص نباتي وأكل اللحوم بيتعارض مع الهوية بتاعته، فبيمنع نفسه من أكل اللحوم بطريقة أسهل من أي حد تاني بيحاول يبطل اللحوم. ونروح للخطوة التانية، وهي خطوة تأكيد وتثبيت الهوية. والخطوة دي هتحصل تلقائية بمجرد ما هتعمل حاجة أو سلوك تناسب الهوية أو المعتقدات الجديدة بتاعتك. يعني لو الهوية بتاعتك إنك تكون إنسان غني، في كل مرة هتعرف تدير فلوسك صح بحيث يكون
مصروفاتك أقل من دخلك، هتبقى بتأكد وتثبت لنفسك إنك إنسان غني. وهكذا كل فعل بيخدم الهوية بيأكد عليها ويثبتها. كمان كل ما الهوية بتاعتك ومعتقداتك تكون أقوى، كل ما تلاقي نفسك بتعمل أعمال تتناسب مع المعتقدات دي وترفض الأعمال اللي مش بتعبر عنها. فهي عبارة عن دايرة، الهوية أو الاعتقادات بتاعتك هتخليك تعمل أعمال مناسبة ليها، والأعمال دي كل ما هتعملها هتثبت المعتقدات والهوية أكتر، فينتج عنها أعمال أكتر، والأعمال تثبت الهوية تاني، وهكذا. زي الإنسان المتدين، الهوية بتاعته إنه إنسان متدين، وبالتالي عاداته بتأكد على الهوية، وهي عادات الصلوات والعبادة. وكل ما يعمل العادات دي أكتر بتتأكد عنده هوية إنه إنسان متدين أكتر، وهكذا. قيس الفكرة دي على كل حاجة تقريبا. باختصار كده، كل اللي عليك دلوقتي انك ما تركزش على النتائج، ما تقعدش تركز انك عاوز تبقى غني او عاوز تبقى شخص محبوب او عاوز تخس 10 كيلو. ابدأ تركيزك على الحاجات الصغيرة اللي بتكون نظامك، من اول غسل اسنانك والنظافة الشخصية، مرورا بالاكل والرياضة والتركيز في شغلك، واي حاجة تانية تخدم الهوية الجديدة بتاعتك. ولو عملت كده هتلاقي النتائج بقت بتظهر في حياتك تلقائي، والاهم من كده انها هتظهر وتستمر، لانك ركزت على النظام اللي في الاخر بيطلع النتائج. وساعتها هتكون جاهز لتكوين العادات الذرية، واللي هنتكلم عنها أكتر في الحلقة الجاية. فتأكد إنك مشترك في القناة ومفعل الجرس، ودوس لايك للحلقة وشاركها مع أصدقائك، يمكن تفرق مع ناس تانية. ودلوقتي عاوزك تكون فاكر إن اليوم أفضل من الأمس، وغدا سيكون الأفضل. صباحك فل، وأشوفك في حلقة جديدة من فكرة الصبح.